كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تلقاكم كلكم بصحه جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم فيديو متنوع فيه الطبخ فيه لا ديكوراسيون. اختاريت انني نبارطاجي معكم لا فيديو ديال اليوم. بغيت نشارك معكم اشنو غنحضر للعشاء. جاي عندنا اختي تتعشى وبغيت نشارك معكم الافكار اللي غادي نحضر. اول حاجه غادي نصايب هي بسطيله ديال الحوت. ما بغيتش ندير بسطيلات فاضيين، بغيت ندير بسطيله موين. صايبت لها العماره خليتها حتى كتبرد، والورقه صايبتها الصباح حتى هي عندي موجوده. ثاني حاجه بغيت نصايب هما لي كريب مالحين. بغيت ندير لي كريب بلا داند وبشامبينيون بلا كريم فريش. وبالنسبه للديسير بغيت ندير لا غاليت دي روا او فطيره اللوز. يعني ديجا عندي اللوز بودر، السكر، البيض ولا بات فيوتي والزبده دايبه. بالنسبه للوز انا اختاريت هذا اللي جاهز لان ما عنديش الوقت. بالنسبه نتوما اللي عندكم الوقت خذوا اللوز وسلقوه ونقيوه وخليوه يبات ليله كامله حتى ينشف، والغد ليه مع الصباح دخلوه الفران غير يتسهد، يعني الفران يكون سخون وطافي، غير يتسهد وتخرجوه وتطحنوه وهكا يكون عندكم احسن من هذا الجاهز. اول حاجه غادي نحتاجها دابا هي غنصايب لا غاليت. ندوزو باش نعطيكم المقادير ديالها. بالنسبه للمقادير ديال لا غاليت دي روا او فطيره اللوز، اول حاجه كنحتاجو لها هو اللوز. 100 غرام ديال اللوز غبره، 75 غرام ديال سنيده بيضه كامله، 50 غرام ديال الزبده دايبه ولا بات فيوتي. يعني كنحتاجو جوج ديال طروفات ديال لا بات فيوتي، يعني ولا يكون عندكم طرف واحد وتقسموه. وحده غادي نديروها من التحت وحده غنديروها من الفوق. اول حاجه غادي ندوز لها دابا، غادي ندوز باش نطلق لا بات فيوتي اللي غادي تكون لينا من التحت. عرفتوا كي كنطلقوا لا بات فيوتي دائما غادي نجيبوا الطحين والمدلك وغادي نطلقوها. انا ديجا جبتها، عرفتوني عندي ديجا لا بات فيوتي في الكونجيلاتور، جبتها حتى طلقات ودابا غادي نطلقها. من بعد ما طلقتها بحال هكا دابا غادي ناخذ الطاوه ديالي غنفرش فيها بابي سوفيزي وغادي نحطها هكا. ودابا غادي نصايب ليها لا كريم اللي غيكون لداخل، او المهم العجينه ديال اللوز اللي غادي تكون لداخل. غناخذوا واحد البول، غادي ناخذوا اللوز هنا بحال هكا وغادي نهرسوا بيضه غادي نزيدو السكر وغادي نزيدو الزبده. ولا عندكم قلت لكم الروح ديال اللوز يمكن لكم تزيدوه. وغادي نحرك، غنخلط هادشي كامل حتى يتنسجموا ليا العناصر كامل. وغنزلوها فيها بحال هكا. نحاولوا اننا ننزلوها على شكل دائري لاننا هي اصلا لا غاليت خاصها تجينا دايره. غادي نسرح لا بات فيوتي باش نغطيها. وغادي نجيبو لا بات ديالتنا وغادي نبداو كنسدوها هكا من الجناب هكا، غنسدوها على شكل، غنغطيوها ونسدوها على شكل دائره. ودابا غادي نجيب واحد الموس وغادي نبدا نزوقها بحال هكا بحال هكا جات. دابا غادي ندهنها بالصفار ديال البيض، غنديرو مع شويه ديال الحليب
وغادي ندخلها طيب. ودابا غادي نعملو البسطيله ديالنا. هذا هو فاش غادي نديرها. بغيت نديرها على هذا الشكل اوفال. ها هي الورقه ديالي وجدتها الصباح، يعني بردات مزيان. وها هي العماره بردات، وحتى شويه ديال الزبده باش غندهن المول وباش ندهن الوجه ديالها والفرماج محكوك. ودابا غادي ندوزو باش غادي نعمروها. اول حاجه غادي ناخذ المول ديالنا، غادي ندهنو شويه الزبده، شويه الزبده دايبه. وغادي نبدا نفرش فيه الورقات ديالنا على هذا الشكل. غادي ندورو به كامل بهاد الورقات. عاد غادي نبدا هكا ندير وحده فوق الاخرى. واش كيبان لكم مزيان؟ باش تبان لكم هكا. وكنحاول انني ندفعهم بحال هكا بيدي، يعني 1 2 3 4. غادي نحتاج الخامسه باش تجيني بحال هكا. انا غادي نحتاج ل6 ديال الورقات، لان ديجا الورقات صغارين بحال ما هكا. درتهم كاملين فرشو في الجناب ديالها بحال هكا. دابا غادي نفرش جوجات الوسط بحال هكا. نفرش وحده وغادي نفرش حداها الثانيه بحال ما هكا. غادي نرش شويه ديال الزبده لان ديجا الورقه ديالتنا رقيقه وفيها الزيت. وغادي نكب بحال ما هكا العماره. البسطيله ديالتنا واجده. دهنت لها وجهها بالزبده اللي شاط ليا. دابا غادي نخليها بين ما نبغي نطيبها. ودابا غادي ندوزو باش نصايبوا العماره ديال لي كريب. اول حاجه درت الزبده، درت شويه الملحه البزار، غادي نديرها فوق البوطه حتى كتذوب الزبده. غادي نزيد عليها العدن ونزيد عليهم لي شامبينيون قطعتهم هكا طريفات صغارين، وغادي نشحرهم شويه وغادي نزيد عليهم لا كريم فريش وغنخليهم حتى تيشربوا. دابا ها هي الحشوه ديالتنا واجده. غناخذوا لي كريب. دابا ندوزو باش نعملوا لي كريب ديالنا. انا لي كريب ديجا صايبتهم الصباح. لي كريب مالحين، درت فيهم بيضه رابعه ديال الحليب، 125 غرام ديال الطحين، ونسمتهم بشويه ديال الملحه والبزار. الا بغيتو تنسموهم بالكوزه يمكن لكم تنسموهم بالكوزه. ودرت فيهم 40 غرام ديال الزبده دايبه. يعني لا روسيت تقدروا تلقاوها في الفيديو ديالي ديال لي كريب هكا. وكناخذوا الحشوه كنديروها هكا من الفوق. انا نوريكم هذه الطريقه ديال الطوي. الا نتوما بغيتو ديروا شي طريقه اخرى ماشي مشكل،
انا نوري لكم هذه الطريقه من طريقه جديده. كديروا بحال هكا وكتجمعوها هكا على شكل كوني وكتاخذوا هذه لتحت وكتخشيوها بحال ما هكا الفوق، كيجيكم بهذه الطريقه. كتبقى كتبان لكم العماره وكيجيكم شكل زوين. وغنبقى غاديه بحال هكا حتى غادي نعمرهم كاملين. من بعد ما طويتهم بحال هكا درتهم في شي حاجه كتدخل عندكم الفران بحال هكا ديال الزاج، وغادي نزينهم دابا بالفرماج. غندير فوق منهم فرماج بحال هكا، فرماج محكوك هكا فوق من الحشوه. وغادي ندير شويه ديال المعدنوس مقطع. بحال هذا الشكل. دابا غادي ندخلهم الفران حتى كيذوب لنا الفرماج مزيان وغادي نقدمهم. صافي هي لا غاليت ديالنا بعد ما طابت. ها هو الزويقات اللي قلت لكم كيجي فيها غزاله، واللون ديالها دجا ذهبي، ولا بطاط فيت جات فيها مقرمشه. وصراحه داك لا كريم دامون ديالها لداخل كيجي رائع، يعني صدقوني الا جربتوها راه كتجي كتحمق. المهم نخليكم دابا نمشي باش نطيب السطيله ديالنا.